السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ احوالكم؟ اموركم؟ اهلا بكم بحلقة جديدة من برنامج يوم سيلفي انا وياك. شنو هذا؟ هذا طه؟ لا. اخو. هذا وين طه؟ اخو طه؟ وين طه؟ شو والله؟ انا طه. هذا طه. صورة صورة. صورة صورة، سيلفي سيلفي. صورة. شنو هذا؟ يا خل فهم العالم بالله، خل فهم العالم. هذا طه طبعا. والله جد خبر. هذا طه وهذا طه، عندي اثنين طه. الله، بس شباب خل افهمكم شغله، اليوم الحلقة هلا خلص. اليوم الحلقة اسمها خباثه time. اليوم راح نخبث على العالم ونسوي بيهم سوالف. مقلب ان شاء الله ما حد مسويه. تابعونا وخلونا نروح نشوفهم. يلا يلا. تفضل حبيبي. ها؟ تفضل. هو؟ هذا هو، هو هذا، هو هذا. تفضل حبيبي. انت؟ طبعا. هو؟ هو. هو؟ هو. هو؟ هو؟ هو بابا، هو هو. انت؟ لا، هو. هو؟ زين ما تستحي، هو، هو. كبرك تصير بعد كذي. تفضل حبيبي، تفضل حبيبي، ولك عين وتحكي. صار شنو عندك؟ هو هو شنو؟ لا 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 لا. زين. مقلب. ضايعين شيء؟ ها؟ ضايعين شيء؟ لا، ما ضيع شيء. لا ضايعين شيء. نضيع. لا شباب خمك شيء. هو هذا. هو؟ هو. هذا يا قياس. هذا قميصك يا قياس. ما اعرف. هذاك يا قياس. 42. هذا جهاز مو لك. جهازك هذا؟ لا، مو له. من يقول؟ هو هو. هو؟ صفا قاعد بصفة. بيتكم بيتكم ملك لو ايجار؟ لا مو عندكم ملك؟ باسم من؟ باسم امك؟ متاكد؟ لا، ما جواب نهائي؟ انا اقول عايش. انا اليوم ما اروح منه. لا، عايش عند انا اليوم ما اروح منه. من يقول انت بيتكم ملك؟ عايش عند خالتك. خمك؟ لا، ماكو شيء. خذ بيدك. انت عندك ضعف بالنظر؟ لا، ما عندي. صدق؟ بعد ليش هيك؟ شو وقت اخر مرة زين؟ قبل اسبوع. قبل اسبوع؟ متاكد قبل اسبوع؟ شو اسمه زينك؟ منو زينك؟ حلاق احمد لو حسين؟ كاظم عبد الله. عبد الله؟ وين بيتهم؟ سكافي. وين بيتهم؟ بلعب. اريد اسال على بيتهم، اريد اروح زين يمي، قالوا وين مزين؟ انت شو؟ هو انت هذا قلت ما تريد زين؟ هو هذا. هو هذا؟ هو هذا. لعد ليش هيك؟ اقول لك شغله؟ تشوف الكاميرا اللي ورا الشجرة؟ ايه. هذيك مقلب. شلونك؟ شلونك؟ وعليكم السلام. شلونك؟ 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 سلام. شو اسمك؟ سلام. وعليكم. شلونك حبيبي؟ شلونك؟ شلونك حبيبي؟ شلونك؟ الحمد لله تمام. اخوي. اخوي الغالي، اخوي الغالي. شلونك؟ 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 اخوي. شلونك؟ الحمد لله تمام. انت منو؟ انت منو؟ الحمد لله ليش تمام. قاعد يمي؟ انت منو؟ انت منو؟ ابو رزاق. ابو رزاق؟ هذا بالشعله؟ لا، بالساجي. الله. شلونك؟ خوش رجال هو؟ الحمد لله تمام. بالزعفرانية. صدق؟ والله. زعفرانية الاولى ولا الثانية؟ لا، الثانية. ابو بالك شو مبدله؟ مو كان ايفون؟ لا، 6. لا لا. بالعافية. حلو. قدامك. شلونك؟ قدام قبل. الحمد لله تمام. شلونك؟ مرحبا. اخر مرة شو زين الشعر؟ قبل 4 اسابيع. زين. والعزاوي. والعزاوي. ادري هاي زهراء؟ لا، منتزه الشعلة. كانوا له حيوان. حيوان. شلونك؟ شو انت ما قلت تفضل. بس هو تفضل. بس اصير عصبي. اخوي. هو بس انت عصبي، انا معصب. اخوي اخوي، اقول لك شغله. قول شغله. يلا اخوي، وين الصور؟ الصور العائلية، شو ما دزيت لي انا؟ الصور العائلية. يا عادي. وهسه خابرتني. اخوي دز الصور العائلية دا اقول لك. اقول لك لا صيح. شو؟ لا والله تعال. صورة عالية، مو فاتح الجوال، وصلنا 3000 سنة فاتح الجوال. هاي بالصور هسه لازم تدزها. صور. الصور العائليه، تعال تعال احكي وياك، تعال احكي وياك. الصور العائلية وين؟ حبيبي لازم تدز الصور العائلية هسه، تدز، تعال. انا اللي عندك الصور هسه. انت ما تستحي ولا تخجل. الصور العائلية اخوي، الصور العائليه، ايدي راحت. يعني بدل ما تقول لك. الصور العائليه. الله. خبط والله العظيم، خبط بس عود. خلنا اصور انا. حبيبي ما اخوي، طق له صوره، طق له صوره، طق له صوره. اقعد اقعد. اقعد اخوي، اقعد اقعد اقعد، طق له صوره، طق له صوره. اقعد حبيبي. صوره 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 بشرفك. كاميرا مو عيب عليك. راجع راجع. لا يا اخي، ليش الكاميرا؟ خذ صور. السلام عليكم. سلام حبيبي. اخوي صار لي يوم ما متغدي. في قلبي. ولا متعشي، بس اريد اتعشى، بس اريد اتعشى، رحمه لوالديك. اخذك اعشيك لو انت لا لا، انا اريد اروح اتعشى والله. تريد تروح يم واحد تعشى انت؟ اي يعني منا لفات اي شيء، يعني انا جاي هنا لين شو تسوي حال هذا. اي حبيبي، خادم انا. ها؟ خادم. الله والديك، لا تغرك المنظر، بس احنا فقره، والله والديك. ما تستحي؟ ها؟ ما تستحي تباع البنات الناس؟ انا ابو على بنات الناس؟ ايه انت بنات ناس باعي. لا مو ابو على بنات الناس. تروح. شنو لسه توائم انتو جايين علي؟ عيب عليك، عيب عليك. لا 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 لا، لسه وين الحركات؟ لا تأيدي. روح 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 روح، ابوتك والله. ما كسركم. تستحي انت، ما تستحي. بس اخوي، بس اخوي، مرة قصتك، شلونك اخوي؟ شلونك؟ قلبي شلونك؟ ايش في هذا؟ والله ما ادري شنو السالفة؟ شباب طبعا الى هنا انتهت الحلقه، ان شاء الله يا رب عجبتكم، اذا عجبتكم سووا لها like، واذا ما عجبتكم سووا لها dislike، واذا تريدون تشوفون كل فيديوهاتي بس اكتبوا باليوتيوب يوميات واحد عراقي. الله، هذول اثنين طه، اوعدكم بالحلقات الجاية راح اطلعهم اثنيناتهم. طه بس صورة وياك طه. انا مو طه، انا طه بابا، انا طه، ايش فيك؟ ولا هذا اخوك طه؟ طه صورة. يا معود انا خلصوني، يا معود انا طه صورة، انا مو طه، انا طه علاوي. يلا يلا قوموا منا، يلا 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 قوموا منا، يلا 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 منا، يلا يلا اخوي، يلا يلا. اذا عجبتكم الحلقة سووا لها like، يلا bye bye. السلام عليكم شباب، اسمي نصير، عندي قناة على اليوتيوب انزل بيها فلوجات وفيديوهات تحشيشية. حاليا فلوجاتي من داخل النمسا، وان شاء الله عن قريب راح تكون فيديوهاتي من جميع انحاء اوروبا. هدفي الرسم البسمة على وجوهكم، كل ما عليك ان انت بس تدوس اشتراك، راح تلقى الرابط القناة مالتي بال description معلومات هذا الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.